الا درت demande de vérification ال ministère de l'Intérieur تاع فرنسا باش تشوف الى عندك ال signalement Schengen هذا ولا ما عندكش. بعثت لهم برية كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، وضربوا فاتوا عليك شهرين وما جاوبوكش. تدخل لهاد ال site، راني داير لكم هنا الفيديو هذا تبع كيفاش les étapes باش دير vérification online. من بعد ما تكون بعثت لهم برية كما درت لكم في الفيديو اللي فات، تبعت برية ويضربوا شهرين ما يجاوبوكش، هنا عندك le droit باش تدخل اونلاين دير la vérification تاعك. كيفاش دير؟ هذيك الفيديو تبعها. من بعد ما تفتح compte عندهم site، دير la vérification بال mail كما قلت لكم، ومن بعد دير suivant وتكمل les étapes تاعك، عمر ال formulaire وزيد تعاود دير لهم scan تاع ال passeport تاعك PDF والورق اللي عطاوهم لك ال commissariat نهار خرجت، ولا ما عندكش ماشي مشكل، ودير la demande تاعك وزيد تصبر حتى يجاوبوك par email. هذه هي.